راكب اللي بلخب برميه بعيد كنزوله عرضة عيال العرب عرضة اللي لابس في يوم عيد أزين ثيابه لشاف اللي يحب يطرب اللي راكبه بعد بنشيد والنشيد يزين إذا زاد الطرب من وتلي بالتحمل ما يحيد ما تحيده لزة خيول شبب الله اللي مده الحي المجيد بالوصوف اللي له الشاري طلب قال في وصفه يبي شكل فريد يفرقه بين الخيول اللي تطب لا رفيع ولا قصير ولا بليد وانهذب ما تلطش يديه الركب عاد للساقين سكات الحديد ما بهن حوسه ولا فيهن حبب مفرق العينين شبر ما يزيد وان شبرت الصدر زود لا تهب والمناخر لا صهل قبل المديد يشبه انفاق الشفا لا من سحب ولا ذاني مثل رادار الطريد يتعب اللي يطرده لا من هرب ما تقصقص جادله ملهوف جيد كانها الرايه على الرجم انتصب ناص بن عنقه ومشواله شريد من الحواسد شرهم مكفه يا رب لا شخص بالعين تفهمها وعيد لو تهوشه ما رمشلك بالهدب قاسي راسه ولا هو ببعنيد بس سياسه ينتسايس والادب جاهز قبل السبق ما له نديد بشر اللي جهزه كسب اللقب حدد المفحام في قار من جديد بالكناتر والمسار وبالخبب لا نهض من موقفه نهضت عقيد صف عسكر معتدل له مخترب والحوافر لبسوه من الحديد توف عيني بالصفا تقدح لهب يشعل جروم الغضاء منه وقيد واستوت لقدورها شب الحطب يقطع الجولات بالعزم الشديد متعب خصمه وباسه له صعب يوم غيره لا فتر حيله وحيد خايب سده وسد اللي ركب راح وقته مع كديش ما يفيد لا عطاه انجاز ولا عمره كسب والمراحل لو تزيد او ما تزيد ما طفى عزمه ولا جاه التعب ما شكا ضلعه ولا نبضه يزيد حارة اللجنة معه واهل الطبب مصرعه بيد خياله فريد صنع لوتس يضمنه وقت النشب صانع سرجة خواجات السويد من استيتس راس ينبك لا هدب كنك الدكتور فوقه والعميد جامعي فاقهم بعلى نسب فاهم كل القوانين ويجيد بالدروس اللي عطيته ما رسب لا اختبرته حل كل اللي تريد والسبب فهمه وشرحك له سبب بالمحافل رافع عن راسك أكيد وبالمنصة توجك كاس الذهب